بسم الله الرحمن الرحيم. ميم بات كرين كاف سور يسين كي عظيم الشان تاثير كاف بارمين. يا سورة قرآن مجيد كادل أورس كي تلوت كاف باء شمار فوائد أحاديث من بيان كي كئين. رسول الله صلى الله عليه وسلم نون فرمايا كاف جو شخص سورو. ياسين كي تلوت كركا التعالي اسكي مغفرت فرمائنا كاف. بعض روايات مين يا به آية كاف سور يسين كي تلاوت سين غموة غص دور والتن أوري رزق مين بركة ملتي. يا سور دعاء كي قبولت مين به مدكار ثابت واتي. اسكي تلاوت كاف ساتهنيتي خير اور التعالي سين خلوص دل سين دعا كرنبت ضروري. ابني زندكي مين سورتي سين كي بركتون كو حاصل كرن كي كوشش كرين. التعالي ميم سبكو قرآن مجيد كي تعليماتي برن عمل كرن كي توفيق عطا فرماء. آمين.